زوجاته 11 فيما رووه واشتهر: خديجة فسودة عائشة فحفصة وزينب ورملة ميمونة صفية وهند. أما التالية زوجته جويرية بنت خزيمة زينب وبنت جحش زينب. أولاده ف7 بناته 4 فزينب بالأول وأم كلثوم تلي رقية وبعدها فاطمة ختامها. أما الذكور إنهم فقاسم أولهم وعبد الله الطاهر مع إبراهيم أذكر. قد ماتوا في حياته فاطمة من بعده. غزواته فيما ذكر وما رووه واشتهر: غزوة بدر وانتصر فيها النبي وانكسر. جيش لأهل مكة في رمضان دكة وبعدها الجيش انهزم في أحد وما سلم. جل الرماة نزلوا وأمره ما امتثلوا.